الكابتن عبود. عبود. نعم كابتن. عبود جاسم، عبود جاسم، شلون سفرتك؟ والله احلى سفره. ها. والله. والان مع أسود. اكرم. لعوب. بنغالي. كله من الزين، يعني واحد واحد ذوق. يا هي اطيب كيكة مني. باقي تاخذ الزرق ويطلع لك اكرم. ملح السفرة سنشوب. نشوف. سنشوب، شنو رايك؟ فول ومكفول. وين هو؟ احلى من اكرم. علي منذر ابو خابصها. كابتن، ليش شنو خلاص؟ رايك؟ الحمد لله، والله خوش سفره وتونست بيها، واليوم نرجع ان شاء الله. مصطفى، ماما مصطفى، ماما مصطفى. عبود الاجنبي. الحمد لله، لا الحمد لله، سفره حلوة. عبود من قطاع تونست. عبود الالماني من قطاع الزهور، شلونك؟ الحمد لله، الحمد لله. باكر باكر السوي مو بجنه. هذا حمودي، بطلت جكايه؟